اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا من لا يخيب عبدا سأله لا يرد داعيا طلبه أنت أحن على عبادك أنت أرحم بأوليائك نعوذ بك نلوذ إليك نستعين بك نجأر إليك كل أهلنا المستضعفين في غزة اللهم ارحم أنينهم اللهم لب نداءهم اللهم صن أرواحهم اللهم احمهم بحمايتك اللهم كلأهم بكلئك اللهم أحطهم بحنانك اللهم أهلك عدوك وعدوهم اللهم أرنا فيهم بأسك وعظيم آياتك اللهم عذبهم وأحرقهم بنارك وأبطش عليهم بطشتك التي لا تبقي فيهم ولا تذر اللهم بدد ملكهم وأذهب سلطانهم واقتلهم بأسلحتك